بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ويا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات ويا دافع البليات ويا حل المشكلات أغثني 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 يا إلهي إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وبارك وسلم. يا أول يا آخر يا رافع الدرجات يا عفو يا غفور يا رافع الدرجات يا قائم يا دائم يا رافع الدرجات يا ذا العزة والسلطان يا ذا العزة والسلطان يا أحد يا صمد يا رافع الدرجات يا تواب يا أواب يا رافع الدرجات يا باعث يا وارث يا رافع الدرجات يا طالب يا غالب يا رافع الدرجات يا ذا العزة والسلطان يا ذا العزة والسلطان يا طهور يا شكور يا رافع الدرجات يا مجير يا منير يا رافع الدرجات يا لطيف يا خبير يا رافع الدرجات رب ابن لي عندك بيتا في الجنة رب ابن لي عندك بيتا في الجنة حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم لا إله إلا الله العليم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات والأرض رب العرش الكريم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه من جميع المعاصي والذنوب والآثام ومن كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ ظاهرا وباطنا يا حكيم يا قديم يا ذا الملك والملكوت يا عالم يا حاكم يا ذا الملك والملكوت لا إله إلا الله الحليم الحكيم لا إله إلا الله الحليم الحكيم يا بعيد يا قريب يا ذا الملك والملكوت يا ظاهر يا باطن يا ذا الملك والملكوت يا مبيد يا ودود يا ذا الملك والملكوت لا إله إلا الله الحليم الحكيم لا إله إلا الله الحليم الحكيم يا مدبر يا شديد يا ذا الملك والملكوت
يا مصور يا مفيد يا ذا الملك والملكوت يا محمود يا معبود يا ذا الملك والملكوت لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله الملك الحق المبين هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا الله هو العزيز الحكيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقهط والمرض والأكم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين ورحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما